أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة. نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش
يسبحون وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله كبيرا. صدق الله العظيم.